السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طقس اتبدل، صغيرك ولا يشكو من كحة ولا سعال تجاوز المدة متاع 3 أسابيع، 3 أسابيع مستمرة، أي كونتوني. مانيش نحكي على الكحة متاع صغير شدته أسبوع ارتاح لمدة أسبوع ولا أسبوعين ورجع من جديد يسعل، نحكي على سعال استمر بصفة مستمرة 3 أسابيع. أول سؤال شي يتبادر ذهن الأم، يا هل ترى صغيري عنده حساسية؟ وإذا عنده حساسية كيفاش نتأكد يا هل ترى موجودة ولا لا؟ لأن نحب نقول النقطة الأولى إنه إذا السعال استمر لأكثر من 3 أسابيع بصفة مستمرة راهو فما عدة أسباب لذلك ومش كان الحساسية، وبالتالي ننصحك باستشارة طبيبك وهكاك تو يعرف السبب الحقيقي. النقطة الثانية، شنو ما الحاجات اللي يخلونا نربطوا السعال المستمر بالحساسية؟ من جملتهم وجود الموروث أو كما نقولوا هيستوريك متاع حساسية عند العائلة اللي هم الأب والأم والأخوات. مثلا صغيرك عنده ديزونتيسيدون فاميليو متاع حساسية، إكزامبل في العينين، حساسية في الصدر، حساسية في الأنف. ثاني أمر، إذا كان هالسعال الذي استمر 3 أسابيع كان مصاحب ببعض الأعراض من نوع حكة العين، حكة الأنف، وبالأخص الحركة هذه عند الأطفال متاع الأنف، أو العطاس المتكرر، وبالأخص إذا هالأعراض هذه لاحظت الأم إنها ظهرت أو تزامنت مع تعرض صغيرها لمهيج من مهيجات الحساسية مثل الغبار كما هي تكنس وصغيرها ظهر الأعراض هذوما، أو مثلا اللعب بقط، اللعب بكلب. لذا دونك الأعراض هذوما توجدوا معها السعال الجو 3 أسابيع لأن نجم نشكوا في إنه صغيرك عنده حساسية. توا زعما إذا الطبيب مثلا شاف صغيرك شنو ينجم يطلب باش يتأكد يا هل ترى الحساسية موجودة أو لا؟ فما اختبارين عادتين. الاختبار الأول هو اختبار الجلدة للتحسس، هكا باش نعرفوا به الحساسية موجودة ولا لا، وإذا موجودة حساسية ليش؟ شنو المهيج متاع الحساسية عند صغيرك. وفما اختبار اسمه قياس كيف التنفس ولا سبيرومتري ينجم يتطلب للصغير باش نعرفوا يا هل ترى القصبة الهوائية متاع صغيرك تشكو من ربو ولا لا، أي حساسية الصدر. مرحبا بكم.